Coucou البنات، ça va؟ كي بقيتو؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنتقاسم معكم واحد الحريشه اللي بنينه، كتجي بنينه بزاف وبواحد المقادير مختلفة على الحريشات اللي كتصايبوا، اللي كتعرفوا. كما كتشوفوا عندي هنا السميد، السميده ديال الحرشه. بالنسبة انا كناخذ السميده الرقيقة ديال الباكيه، ممكن حتى نتوما تاخذوها، كتكون احسن ديال الكيلو. كما كتشوفوا كنزيد عليها هنايا واحد نص معلقه ديال الملحة. بالنسبة للمقدار ديال السميد، عندي هنا كيلو الا ربع، وانتوما كتبقى على حسب المقله ديالكم شنو شحال كتهز اللي كتهزو ممكن انكم تستعملوه. كما كتشوفوا عندي هنايا واحد المعلقة ديال الدقيق. هاد الدقيق البنات كيعطيها واحد الهشاشه وكتجي الحريشه ديالنا فتية وكيجمعها. كما كتشوفوا عندي هنايا واحد المعلقة كبيرة ديال العسل. العسل كذلك كيحمرها وكيعطيها واحد المذاق زوين حسن من السكر. نتوما البنات لا ما عندكمش العسل ديروا السكر. عندي كذلك هنايا واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة. كما كتشوفوا كنحاول نبسبس هاد الحرشه ديالي. بالنسبة للبنات الزبدة ممكن انكم تستعملوا نوعية ديال الماكلة اللي تكون ممتازة زعما. كذلك كان عندي هنايا كاس اللارب ديال الزيت. صافي كنحاول انني كنبسبس هاد الحريشه ديالي، وبغير برؤوس الاصابع كنبقى نبسبسها هكا حتى كنحسوا بانها دخلت داك الزيت وداك الزبدة، انسجمت مع بعضياتها ودخلت في داك السميد كامل. هانتوما كما كتشوفوا كنبسبسها غير برؤوس الاصابع، ما كنعجنوهاش. كنبقاو نحاولوا ندخلوا داك الزويته في جميع الاطراف. بالنسبة للبنات هنايا كناخذ واحد شي شوية، حيت هذا هو اللي غنقرص به. كناخذ واحد شي شوية وكنحطو هنايا على جنب. صافي كنكمل المقادير الاخرين. عندي هنايا الحليب. بالنسبة للحليب عندي هنايا كاس العنبه ديال الحليب. هاد الحليب ما كنجمعوش به الحرشه، غير كنفزقوها به. المهم خاصها تجي غير فازقه، ما تجيش مجموعة، لان باش نجمعو بالماء. صافي البنات نمشي دابا نغسل يديا باش نحل الخميره. بالنسبة للخميره الحمراء او ديال الحلويات كندير غير نص ديال الخميره فقط. انا عندي هنا كيلو اللارب، درت نص خميره هكا او نص باكية الخميره. هانتوما كما كتشوفوا، واللي على حسب الكمية، لا عندكم درتو نص كيلو ديروا غير شي شوية، المهم تجي غير رشات ديال الخميره. وبالنسبة للخميره البلدية راني ما استعملتهاش، او الخميره ديال الخبز راني ما استعملتهاش في هاد الحريشه، باش ما تقولوش راكي نسيتيها. كما كتشوفوا عندي هنايا الماء. صافي كنجمع البنات بالماء، كنبقى نخلط غير هكا، غير بيديا، غير كبرؤوس الاصابع كنخلط حتى هاد الحريشه ديالنا كتجينا جارية، ما كتجيش بحال الحريشه العادية، كتجي جارية بالماء باش كتجينا مفشفشه ومهويه من الداخل. المهم البنات هاد الحريشه كتجي واعرة وزوينه على ضمانتي. هانتوما البنات كما كيجي القوام ديالها، خفيفة خفيفة هكا. هانتوما صافي كنخليها البنات ترتاح واحد 5 دقائق هكا ترتاح، وعلى ما كتشرب داك الماء، على ما كتشرب وكتغطيوها وتخليوها ترتاح واحد 5 دقائق. من بعد البنات ما ارتاحت ليا، هانتوما كيفاش كتجمع، راها كتجمع راسها هكا. ما كنقيسهاش بيدي نهائيا، كنحاول نحركها غير بداك البانيو او داك ال bol اللي استعملتها فيه باش كتجمع ليا. من بعد البنات كناخذوا. المقيله ديالنا. انا البنات راني خديت واحد شوية ديال الزبدة ورشيتها وعاد دهنتها وعاد نرش عليها هاد التبسبيسه هادي، حيت المقله ديالي كتلصق. الا كانت عندكم المقله نتوما ما كتلصقش ديال الحرشه، غير استعملوا غير التبسبيسه فقط. صافي كنحاول انني نرش جميع الاطراف كما كتشوفوا، وكنحاول انني كنصبها هكا غير بشوية. صافي البنات، صافي كنبقى نقرص هكا بشوية بشوية حتى تتقرص معايا يعني كاملة، وكنرش الوجه بداك التبسبيسه، وكنحاول نسرح مزيان باش هذيك الاصابع ديالي ما يبقاوش باينين. صافي كنحاول نسرح داك التبسبيسه مزيان على داك الخبيزات الحرشه، وصافي ديك الساعة عاد كنديها للطيب على النار. هانتوما البنات كما كتشوفوا، صافي من بعد ما رشيت داك التبسبيسه كاملة ديال الحرش ديال السميد على الحريشه ديالي، كنحاول انني نسرحها غير بشي شوية حيت راها طرية، كنحاول نسرحها غير بشوية. وبالنسبة للبنات للطياب ديالها، كندير في الاول كندير واحد العافية تكون مجهده على ما كتسخن ليا المقله، وكنديرها على نار متوسطه باش كطيب ليا وما تحرق لياش. هانتوما البنات كما كتشوفوا عندي هنايا النار مجهده، صافي كنطيب عليها الحريشه ديالي وكنخليها طيب على ما كتسخن ليا المقله، كنولي نقصها على نار متوسطه. من بعد البنات ما كنحس بانها طابت، صافي يبسات الفوق يبس، كنحاول انني نقلبها. منين كنقلبها كنولي نرجعها طيب، وصافي كما تشوفوا معايا دابا كيفاش طابت. درت هنايا في هاد الطبيصل هذا، هانتوما البنات كيفاش كتجي، كيفاش طابت وكتجي زوينة بزاف ومحمره من جميع الجوانب، من الجنيبات ومن الوسط وكذلك من كل شيء. وكالاهم انها اللي كتجي بنينه وكتجي واحد الحرشه مختلفة على الحرشه العادية، وكتجي بنينه بنينه زوينة بزاف. كنتمنى صراحة تجربوها. كما تشوفوا نقطع معكم واحد الطريف. والنصيحة ديالي للبنات ان الحرشه ما خصهاش تكون غليظة، من الاحسن نرقوها. ديروا المقادير على حسب المقله ديالكم. والبنات واحد النصيحة للبنات اللي بغاو يشريو المقله ديال الحرشه، ما يشريوش هذه ديال الشنايف، كنصحهم انهم ما يشريوش ديال الشنايف، يشريو وحده ملسه ما فيهاش شنيفات، باش كتبقاي تقرصي على السمك اللي باغية نتينا. ماشي بحال هذيك ديال الشنيفات كتخليك محبوسة. كما كتشوفوها الحريشه ديالي كيفاش جات زوينة بزاف. كنرافقها هنايا بواحد المعلقة ديال الزبدة وعسيله، وهكا هانتوما كما كتشوفوا. كنتمنى تعجبكم هاد الحريشه ديالي، وشكرا على المشاهدة ديالكم، وخليت لكم راحة الله. بسلامه.